سجان الطيور يفك بالأطفال. شنو هي الفائدة وقصة الجناح؟ زمن وانطاك فرصة خليه نشبيك، كل ظنك تلم ويكثرن أرباح، ضميرك ضايعة والشحن عيون الما عند ضمير شلون يرتاح. احجار جفوفك ومديت لك ايد، احجار جفوفك ومديت لك ايد، لباسك ما يصافح شف فلاح، وش ما تعلى على قاعك ما إلك خير. شني نفعنا خلوه مرسل صباح، صوتشي ودل روحه وصعدة الناس، ترك دور السجن ما ضمن مفتاح. صوتشي ودل روحه وصعدة الناس، ترك دور السجن ما ضمن مفتاح. ترى زود المطر باسمه وبالياح، بدن الفلوس لو غير مطاح. تطفل شمعتك والخيط مو ليل من اصابع خل الظلمه مصباح. همومش ما قصن وصوابهن قيش، غمج بالجرح ما خله ينزاح. وكره بالحرب طقت المخاني، اقص جفوف وذا تختار الارماح. الله الحرب طقت المخاني، اقص جفوف وذا تختار الارماح. لذلك لو لوان القيض ما اقول تعب بي سكت بقد الصياح. لذلك لو لوان القيض ما اقول، لو لوان القيض ما اقول تعب بي سكت بقد الصياح. اكابر وانجرح واتغمد الجروح، واكلب بالجرح لو تيه وراح. وقلتك بالنهر ما بيس السيف، وهديه تشكفه بانواع السلاح. تفحط حيل وترد هذا المتون، نصحتك بس جيت بحيل دباح. وقلت لك بالنهر ما بيس السيف، وهديه تشكفه بانواع السلاح. تفحط حيل وترد هذا المتون، نصحتك بس جيت بحيل دباح. سجان الطيور يفك بالأرباح. شنو هي الفائدة وقصة الجناح؟